وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياك الله أخ أبا فاروق، ماذا علي أن أفعل حتى أتسنن؟ اقتدي بالرسول والكتاب والقرآن موجود. جميل، أن نقتدي برسول الله والقرآن الكريم، صح؟ صح. إذا أردنا أن نقتدي برسول الله فهي أفعاله حجة وأقواله حجة، فتعتبر قدوة للمجتمع، صح؟ إنما هو وحي يوحى. نعم، يعني لابد أن نقتدي بأفعال رسول الله وأقوال رسول الله، صح؟ صح. هل يحق لي أن أجامع زوجتي على حيض وهي على حيض تأسيا بالرسول لأن فعل هذا الفعل؟ الرسول ما جمع على حيض. البخاري يقول هذا اتهام للرسول عليه الصلاة والسلام. يعني البخاري يتهم رسول الله؟ لا، أنت على البخاري أعطينا رقم الحديث والنص. الحديث يقول، عائشة تقول كان يضاجعني وأنا على حيض. رقم الحديث تقدر طبعا. لا، أنا أجيب لك 1000 رواية. نعم، سأعطيك الرواية. تفضل، هدي خلنا نعطيك الرواية. طيب شو أركان الإسلام؟ يا أستاذ العزيز لا تقفز، إحنا أول بداية بث محترم، لا تظل تقفز من موضوع إلى موضوع. خلينا نخلص واسأل معك. أستاذي ليش جاي تهرب؟ لا جاي تهرب من الموضوع. لا هذا هروب، هذا هروب منك. نخلص الموضوع وننتقل إلى موضوع آخر. خليك في الموضوع. أنت ما بتبحث؟ ما لك علاقة، حتى لو أبحث ما لك علاقة، ما أخرج لأي موضوع. الحديث بعدة طرق ورد بعدة ألفاظ أخواني. ممكن تقرأه؟ نعم، الحديث موجود في مسند أحمد بن حنبل، كان يضاجعني على لسان أم سلمة، وفي صحيح البخاري كان يؤمرني فأعتذر فيباشرني وأنا حائض، فيباشرني وأنا حائض. الحديث رقم الحديث 300، صحيح البخاري، خلاصة حكم المحدث، صحيح الراوي أم المؤمنين عائشة. رقم الحديث 300 رقم الحديث. هل أستطيع أن أقتدي بنبي السنة وأباشر زوجتي وهي على حيض امتثالا للنبي صلى الله عليه وسلم؟ بس ممكن تعطينا رقم الحديث؟ بس اكتب وكان يأمرني فأعتذر فيباشرني وأنا على حيض. تفضل أخونا، هذا الحديث. الحديث بعدة طرق. الحديث ورد بعدة طرق. يعني مضاجعة الزوج للزوجة؟ في حديث آخر أم سلمة تقول مضاجعة، وهذا الحديث فيباشرني، يعني يباشرها شو يسوي لها؟ يسولف لها شعر. فيباشرني وأنا حائض. يلا تفضل، هل أقتدي بالنبي هذا حتى أتسنن يباشر زوجاته وهن على حيض؟ طيب شو المباشرة؟ شو تفسير المباشرة؟ ما أدري، ممكن تشرح هذا أستاذ العزيز. أنت سني يا حبيبي، يا حبيبي، هذا اللف والدور. أنا شيعي، أنا سألتك بحديث سني، أنت بين إلي شنو يقصد، غير أنت تفسر لي أنت سني. تفضل. أنا مفهومي مو مضاجعة، أنت كمفهومك يعني الزوج لزوجته. زين، شنو معناته فيباشرني؟ بين إلي شنو معناته؟ ثواني بس. في الملامسة عندك. في الملامسة. منو اللي ملامسة. قال؟ من قال بهذا القول؟ أي عالم؟ عندك الذي شرح البخاري فتح الباري اللي هو ابن حجر، والذي شرح مسلم النووي أبو زكريا محي الدين النووي. من قال بهذا القول؟ معنى فيباشرني فيلامس وتمس بشرته بشرتي. من قال بهذا القول من العلماء؟ القول من قال؟ عندك فتح الباري اللي هو ابن حجر شرح الحديث،
وعندك النووي شرح هذا الحديث. من قال من هؤلاء؟ كلام جوجل لو كلام علماء؟ انا جبت لك من شو اسمه كلام العلماء من عندكم كمان حتى. يلا اعطيني كلام العالم مال في شرح هذا الحديث من علماء اهل السنه كابن حجر والنووي. من قال بهذا القول؟ يعني الجامع الترمذي الراجحي، عبد العزيز بن عبد الله الراجحي. استاذي الترمذي جاب الترمذي كتاب مو شارح، كتاب يجمع احاديث. انت جاي تحكي بشرح. بس دقيقه خلنا نفهمك دينك يا حبيبي، اعطيني مجال خلنا نفهمك دينك. هذا البخاري مو شارح، يذكر احاديث نصوص. الترمذي مو شارح، يذكر احاديث. بس خلينا اوصل يا استاذ. لا حول ولا قوه. يا استاذ خليني اوصل الفكره، انت ليش قاعد تقاطع؟ يعني لا انت فاهم دينك ولا تخلي واحد يفهمك. عجيب. قلت لك مين اللي شارح الحديث؟ منو الشارح للحديث؟ اي طيب اعطيني اسم الكتاب والشارح يا عالم. اللي انا جبت لك حديث من البخاري، اللي شرح البخاري ابن حجر. ايش وداك لعبد العزيز؟ عبد العزيز بن عبد الله الراجحي جاب على شرح البخاري. انا جاي احكي حديث بالبخاري، اللي شرح البخاري بن حجر عسقلاني. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم نزل من باب الملامسه المباشره، تعني الملامسه ماخوذه من يا استاذ من قال بهذا القول يا عالم؟ الذي شرح البخاري قاعد اقول لك ابن حجر. عجيب، تحكي عربي انجليزي. من قال من العلماء؟ هذا الراجحي منهم، الف يا كتاب. وين عايش؟ شو اسمه؟ جاي يجيب لي كلام جوجل؟ الراجحي منو هذا؟ مش جوجل يا اخوي، كتاب شرح جامع الترمذي للراجحي. طيب يعني شرح الترمذي، انا الحديث جبته من البخاري، شو العلاقه بالترمذي؟ هذا حديث بالبخاري ذكرته لك. لازم تجيب لي لازم تجيب لي الذي شرح البخاري هو ابن حجر العسقلاني. انت ما بدك، انت عبت لك شو معنى المباشره؟ جبت لك معنى المباشره تعني الملامسه. اي مو انت ما قاعد تثبت الكلام اللي يا عالم. عبد الله الراجحي منو هذا؟ يعني منو هذا؟ من الموجودين لو من المتقدمين؟ زين راح نتنازل معك. اسمع، اذا الحديث يحكي عن الملامسه، ليش بنفس الحديث عائشه قالت ايكم يملك كأربة رسول الله، وتتكلم على الذكر على العضو وهي ملامسه؟ تقول عائشه النبي يجامعنا ونحن يباشرنا ونحن على حيض، وقالت ايكم تتكلم مع الرجال يملك إربة كإربة رسول الله. اذا الملامسه ايش دخل العضو التناسلي في الحلقه؟ الموضوع شنو دخله؟ ها؟ نحن عندنا هون الملامسه، معنى المباشره الملامسه، يعني بيصير انت استاذي هذا الحديث يا استاذي، هذا الحديث هذا الحديث هذا الحديث استاذ هذا الحديث ثاني في البخاري. كان احدانا اذا كانت حائضه، عائشه تقول، فاراد رسول الله ان يباشرها امرها ان تتزر في فور حيضتها ثم يباشرها. قالت عائشه وايكم يملك إربة؟ الإربة هو العضو التناسلي. اذا كان قضيه فقط ملامسه ايش دخل العضو التناسلي بالموضوع؟ كما كان النبي يملك إربة. بالله عليكم استغفر الله، قاعد تحكي اسرار البيت، يعني جاي تحكي باعضاء يعني ما المفروض تحكيها. بالله هذا دين؟ هذا دين يا اهل السنه؟ تقول لهم اي واحد عنده مثل ما عند، استغفر الله ربي، وايكم يملك إربة كما كان النبي يملك إربة. بالله دين هذا؟ هذا خلص الحديث شرحه يا استاذ. هذا الشرح مالته جاي يحكي على الإربة، هذا الإربة. وايكم يملك إربة، والإربة بكسر الهمزه وهو الذكر. ايكم يضبط شهوته ويتحكم فيها كما كان النبي صلى الله عليه وسلم. دقيقه العفو.
اي يعني الذكر، ايكم يملك اربه، اي يملك ذكر. يلا يعني ايكم يضبط شهوته ويتحكم فيها كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يفعل ذلك. شنو علاقه الذكر ايكم يضبط شهوته؟ قال والاربه بكسر الهمزه هو الذكر. هسه شرحه الاربه هو الذكر، وتعني ايكم يضبط شهوته، يعني وين استغفر الله، يعني الذكر شنو علاقته بالموضوع؟ شهوة الذكر وين بدها تكون؟ شهوة الإنسان وين الرجل بتكون؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. يا أستاذي إذا موضوع يخص الملامسة إيش دخل الذكر بالموضوع؟ تفضل. أنت اليوم لامست أي زوجتك ما صار عندك شهوة في وأيكم مثل الرسول يضبط شهوته؟ يعني أيوة أنا فهمتها. زين، طلع لي بقاموس اللغة العربية المضاجعة أو المباشرة معناتها الملامسة. يلا روح لغويا، حتى لغويا ما راح تسلم وياك. المباشرة معناتها الجماع، المضاجعة معناتها الجماع، وهذا متفق عليه. انطيني قاموس اللغة، خل نرجع الكلمة لغويا. تفضل. قاموس اللغة. اي غير كلمة لغة، غير نريد نرجع لأهل اللغة. معنى مباشرة أو الدقيقة معنى عفوا مضاجعة، فما في حديث آخر طبعا. المضاجعة علاقة جنسية واتصال جنسي. يلا تفضل. مضاجعة والمباشرة. والقرآن يقول، هاك القرآن يقول، خب القرآن أولى بالشرح. باسمه تعالى، بسم الله الرحمن الرحيم. شوف انت قلت المباشرة الملامسة، راح أعطيك دليل قرآني مو الملامسة من القرآن. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن. الله أكبر. فالآن باشروهن. القرآن قاعد يقول مباشرة جماع، والأخ يقول مباشرة ملامسة. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود. آخذ بالقرآن لو آخذ بشرع علمائك. يلا آية قرآنية صريحة، المباشرة معناتها جنس، وهاي القرآن ذكرها. القرآن ذكر لك المباشرة، والمباشرة معناتها الملامسة يا أخي، ما ذكر لك وضاجعوا نساءكم. يا أستاذ قاعد يتكلم على وقت الفطور. هذا والله يخبلني يا أخي، قاعد يتكلم على وقت الفطور الحالة الجماعية. أنت يا عزيزي الكريم أنت صايم بصير أنت تلامس مرتك دمجي خرب بيك وخرب بالعقل اللي شايله، خرب بيك. ولك كل علماء السنه والشيعه هذه المباشره قاعد يتكلم على وقت الفطور، يعني الانسان بوقت الفطور ما يجامع زوجته ما يحق له. هذا كارثه. ولك هذا متفق عليه، هاك الايه القرانيه. خلينا نطلع الكتب السنه، انا راح يخبلني هذا. ولك هاي متفق عليه. الجماع بالفطور جائز. الله يقول انا جوزت لكم المباشره في حاله الفطور، مجوز لكم. يعني انا بالفطور ما يحق لك تجامع الزوجه، فقط ملامسه. يلا هاي كبسه قرانيه. يلا هذا متفق عليه السنه والشيعه، يعني هذا عجيب. دقيقه ثواني. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، ويجي القرآن يقول فباشروهن. يقول الطبري أي الجماع، أي الجماع أن تأتي أهلك بحالة الجماع. وين كتبوا الآية تطلع لكم؟ تفسير الطبري الآية نعم الصفحة، الآية الصفحة 187 هي من سورة البقرة.
تجدونها في تفسير الطبري، رقم الصفحة في تفسير الطبري 29. هذا حل لكم ليلة الرفث إلى نسائكم وباشروهن. شنو يعني تباشر؟ هو الرفث شنو هو الرفث؟ بالله العظيم المفروض ارجعكم ادرسكم بالابتدائيه، ارجعكم ادرسكم على دينكم من البدايه، اقول لكم ترى هذا مفهوم دينكم، يلا حاورون النوم. هاي آية قرآنية، باشروهن، يعني انت حتى بالفطور ما يحق لك تجامع زوجتك ملامسه، هذا 30 يوم استغفر الله. نعم ابن كثير يقول بهذا القول، والطبري هذا امر متفق به.